زينب شو تقول؟ تقول له اليوم بعازتك وبعازة حسين اريد تشيل نعش وتغمض العين. تقول له اخويا تلتمون ذاك الوقت وين؟ يما تشيلونه تشيلونه تبجون ونعش ونتبجون ونتبجون ونعش ونتبجون ونعش ونتبجون ونعش ونتبجون ونعش. تقول له اخويا بنفس اليوم جيتكم تحضرون قناة الرسمية بنفس اليوم جيتكم تحضرون تشيلون الجنازة وبيها تمشون. تقول له اخويا يا ابن ام دفانة يا خال ابنه وتدفنون. يما العيالة ونت وتري ونت وتري لو ونت وتري لو ونت وتري لو ونت وتري لو ونت وتري. تريد اخوان يمها وتحضر اليوم تريد اخوان يمها وتحضر اليوم. يا راعي الكلافة تريد لك عون وانت بالكلافة صقر معلوم. نهض ليها يا الكل اقذوب هيا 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 الكل اقذوب. يما تريد حسين يمها تريد كافلها ويزين العباد اليوم يدفنها. تتمنى زينب الإمام أبو الفضل العباس وياها وأخيها الحسين. تريد حسين يمها تريد كافلها ويزين العباد قناة الرسمية للمنشدة يما مصطفى. عمت عين الوقت زينب يمحنها. يما مخليها وبعود الوالي وبعود الوالي وبعود الوالي وبعود الوالي وبعود الوالي. اليوم بعازتك للوليان يلفوها اليوم بعازة الوليان يلفوها. زينب ها تدير بعينها الكربلة وما جوها. يما محتارة العقيلة اليوم خلوها. يما المهيوبة من غير اخوان من غير اخوان ومن غير اخوان ومن غير اخوان ومن غير اخوان. ولو ونينا لحسين الوان لحسين الوان للزهر الوان.